عبر جزيرة العرب ننقل لكم من كامب نو برشلونة لقاء كلاسيكو العالم. لقاء ينطلق في لحظات، لقاء السفاحين مورينو وغوارديولا، لقاء المجرمين ميسي ورونالدو، لقاء من يملك 3 ريات وليس 2 مثل باقي البشر، خضيرة وبوشكيتش، بمباراة يملك فيها عيني زرقاء اليمامة تشافي واوزيل، في لقاء الهدافين فيا وبنزيما، لقاء من كان اول العالم الدور رونالدو، ولقاء يحضر فيه اول العالم امامكم ملك الملوك ميسي، ولقاء يحضر فيه الفيوتشر نمبر 1 على العالم اوزيل. اي متعة ننتظر، عن اي لقاء سأعلق، عن اي الاسماء سأتحدث، سأغني لمن، سأعلق لمن، سأنشد لمن، أنوه بمن وأمجد من سيعبر من سيبكي من ينتصر في مباراة شعارها الهزيمة عار والانتصار مجد. يا إيتورالدي، هذا حكم المباراة إيتورالدي غونزاليز، الريال بلانكو مدريد، حارس مرمى إيكار كاسياس على اليمين. عبر جزيرة العرب ننقل لكم من كامب نو برشلونة لقاء كلاسيكو العالم. لقاء ينطلق في لحظات، لقاء السفاحين مورينو وغوارديولا، لقاء المجرمين ميسي ورونالدو، لقاء من يملك 3 ريات وليس 2 مثل باقي البشر، خضيرة وبوشكيتش، بمباراة يملك فيها عيني زرقاء اليمامة تشافي واوزيل، في لقاء الهدافين فيا وبنزيما، لقاء من كان اول العالم الدور رونالدو، ولقاء يحضر فيه اول العالم امامكم ملك الملوك ميسي، ولقاء يحضر فيه الفيوتشر نمبر 1 على العالم اوزيل. اي متعة ننتظر، عن اي لقاء سأعلق، عن اي الاسماء سأتحدث، سأغني لمن، سأعلق لمن، سأنشد لمن، أنوه بمن وأمجد من سيعبر من سيبكي من ينتصر في مباراة شعارها الهزيمة عار والانتصار مجد. يا إيتورالدي، هذا حكم المباراة إيتورالدي غونزاليز، الريال بلانكو مدريد، حارس مرمى إيكار كاسياس على اليمين. عبر جزيرة العرب.